تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الفيديو جديد. اذا اليوم غادي نصح جوج تمارين ديال الهندسه الفضائيه، وحده يعني تتضمن تقاطع فلك ومستوى، والاخرى تتضمن تقاطع فلك ومستقيم. يعني بغيت ناخذ نموذجين من وطنيات، يعني امتحانين وطنيين، باش ناخذ فكره عامه حول التمارين ديال الامتحان الوطني. اذا قلت يعني التمرين فيه تقاطع فلك ومستقيم، وتمرين يحتوي على تقاطع فلك ومستوى. اذا نشوفوا الاسئله ونبداو التصحيح. اذا السؤال الاول عطاونا النقاط التاليه، يعني A و B و C معرفه بالاحداثيه ديالهم. اول سؤال اللي مطلوبنا هو احسب A B فيكتوريال A C، احسب A B فيكتوريال A C. اذا كما قلنا في الدرس، اذا اول ما ردي البال مزيان هي شنو؟ ردوا بال مزيان، لان اول عنصر كتعوطوا فيه هو الاحداثيه ديال المتجهات، احداثيه المتجهات. دونك الا غلطتي في احداثيه المتجهات وقف، حيت ما غتربح ولا من التمرين يلا 0.5 ولا نقطه. دونك ردوا بال دائما الى احداثيه المتجهات A B و A C. اذا نشوفوا كيف سنحسب هذه الاحداثيات. اذا اولا كتحليل دائما ردوا بال يكون شي تحليل منظم. اذا لدينا AB ونحسب الاحداثيه ديالها بنفس الصيغه اللي كنديروا، هي طرف ناقص اصل. ورد بال في كنلقى اخطاء ملي كيكون ناقص في حيت كتنساو ناقص مع ناقص، راه دائما ناقص في ناقص هو زائد. دونك هنا x دو b موان x دو a، y دو b موان y دو a، z دو b موان z دو a. هذه علاقه العامه ثم معوض، يعني أن وبالتالي فالمتجهة AB معرفة بالإحداثيات التالية. دابا نحسبوا يعني شفويا. دونك صفر ناقص 3، يعني ناقص هو زائد، دونك هي 3. ثم صفر ناقص 0، ثم ناقص 3 ناقص 0، هي ناقص 3. هذه متجه AB. ثم المتجه AC بنفس الصيغة x دو C موان x دو A، y دو C موان y دو A، z دو C موان z دو A. إذا وبالتالي فالمتجه AC معرفة بالإحداثيات التالية بنفس الصيغة C ناقص A. إذا 0 ناقص 3 دونك هي 3، ثم 2 ناقص 0 هي 2، ثم ناقص 2 ناقص 0 ناقص 2. الآن حسبنا إحداثية ديال المتجهات، وردوا بال هنا فقط، اهتموا هنا مزيان. أول ما قصرت لي البال هما الأولين. دابا شوفوا الحساب. إذا اللي مطلوب لنا هو نحسبوا AB، حساب المتجه AB فيكتوريال، يعني جدا متجه AC كتساوي. حنا ما تزربوش ديروا المراحل كلها، ما تزربوش ديروا المراحل كلها وشويه عليك. دونك اول ما غنسبق احداثيه المتجه AB هما 3 0 ناقص 3، ثم AC 3 2 ناقص 2. هنا على حسب يعني في الترتيب اللي ولفتي احداثيات. دونك اي جي كا. اذا اول منطلق هو هذا، ثم غنحيدو السطر، نحيدو السطر الاول، السطر الثاني، السطر الثالث. اذا ستساوي نحيدو السطر الاول، نحيدو هذا السطر الاول، غادي يبقاو 4 اعداد الارقام. دونك هي ناقص 3 0 ناقص 3، ثم 2 ناقص 2، هذا فوا اي. غير بالنسبه للاشارات لان اي موجبه، وان جي سالبه، وان ك موجبه، واخا ما تكتبوهمش، يعني غير عقد الترتيب ديال الاشارات. دونك ناقص دابا غنحيدو السطر الثاني، تولي 3 تصبح 3 ناقص 3، ثم 3 ناقص 2 فوا جي زائد. دابا غنحيدو السطر الثالث، غتولي 3 تصبح 3 0 ثم 3 2، هذا فوا ك. إذا كنظن بأن الحساب واضح. دابا ندوزو إلى حساب المحددات
دونك قاعدة غاما هدف هذا ناقص هدف هذا. إذا نرد هنا فوطاني، وبالتالي ستساوي ما يلي: صفر في ناقص 2 0. دونك هنا 0. نحط ناقص هو الأول، حطوا ناقص قاعدة عاد نرجع. ناقص 3 في 2 هي ناقص 3 مع ناقص ناقص 6 ناقص 6 مع ناقص هي زائد 6 زائد 6 6 ناقص 3 في ناقص 2 هي ناقص 6 ناقص 6 نحط ناقص هي الأول، ثم ناقص مع ناقص ناقص 3 في 3 هي 9 ناقص 9 مع ناقص اللي قدامها هي زائد 9 فوا جي، ثم 3 في 2 هي 6 إذا زائد 6 ناقص 0 إذا 0 فوا 4. الآن نبسط الحساب ديالنا عادي. إذا في المتجه أ بي فيكتوريال أ سي كتساوي هنا شحال هي 6 إي، ثم هنا ناقص 6 زائد 9 هي زائد 3 غادي يبقى ناقص 3 جي، ثم 6 ناقص 0 هي 6 كا. دونك هذا هو الحساب ديالنا وثم هنا غادي يكونوا 3 أسئلة: إما بأن نقاط غير مستقيمة، إما ثم استنتج مساحة مثلث محدد بالنقاط أ بي سي، أو تحديد معادلة ديكارتيل في الكيس. مثلا أعطونا يستنتج أن النقاط غير مستقيمة، إذا اش غنديرو؟ غنبين بأن هذا يخالف 0. إذا كان الجدول متجه يخالف 0 فالنقاط غير مستقيمة يعني تكون مستوى. ثم نشوفوا من بعد مساحة مثلث ثم معادلة ديكارتية للمستوى. هنا غادي يقولوا لنا ثم استنتج معادلة ديكارتية للمستوى أ بي سي. ثم استنتج معادلة ديكارتية للمستوى أ بي سي، أو ثم استنتج أن غادي يعطيكم معادلة أنها معادلة ديكارتية للمستوى أ بي سي. إذا نتمم السؤال ديالنا. إذا دائما في ألف أو واحد باء تحديد معادلة المستوى أ بي سي. إذا شفنا باش نلقاو معادلة ديكارتية المستوى نحتاج ماذا؟ نحتاج نقطة ومتجه منضمية. إذا ممكن نلقاو معادلة ديكارتية لأي مستوى مهما كان. دونك إلا جينا هنا غنلقى بأن هذا المستوى محدد ب3 نقاط. دونك المشكل ديال النقطة ما عندناش، إذا إما غنستغلو أ ولا بي ولا سي، راه نفس المعادلة غتخرج واخا يكونوا النقاط مختلفين. ثم غنحتاجو متجهة منضمية. هذا المستوى بما أنه محدد ب3 نقاط فالجداء المتجهين هذا راه هي متجهة منضمية على هذا المستوى. إذا كتحليل كنلقى كتبداو بالنص ديال الجواب، لا نبدا من الأول. هاد الأخطاء اللي فادحة بحال هكا في التحليل ما تطيحوش فيها. إذا غنديرو شنو غنديرو؟ لدينا المنطلق الأول ديالنا، غنبين المصحح فينا هي المتجهة المنضمية. إذا لدينا أ بي فيكتوريال أ سي تخالف 0، لأن ما يمكنش يكون مستوى إذا كان نقاط مستقيمة. إذا متجهة منضمية على المستوى أ بي سي. ورد بال مستوى بين أقواس باش تفرقوا بين المثلث. إذا مستوى أ بي سي دابا ما خاصنا والو، إذا عندنا متجهة منضمية وعندنا نقطة. غير في هذا التصحيح اللي قلت لكم جوج تمارين، هنا غندير طريقتين. هاد التمرين غندير طريقة، والتمرين الثاني غندير في نفس السؤال غندير نفس الطريقة أخرى. ديك الساعة التلميذ على حسب شنو الاختيار ديالو، حر ديك الساعة ياخذ اللي بغا. إذا نشوفوا الطريقة الأولى، إذا غنكتبوا لهم لدينا المتجهة أ بي فيكتوريا أ سي متجهة منضمية على المستوى أ بي سي. إذا معادلة المستوى أ بي سي
تكتب على شكل أو هي كالتالي. بغيت تكتب على شكل. اش من الشكل؟ بما ان عندنا متجه منظميه دونك ما خاصنا والو. ترجعوا هنا تاخذوا هذا هو اكس وهذا ايكغيك وهذا زد بلس اي كونستونت. ثم غير واحد الفكره خذوها مزيان ردوا لي البال. هنا ملي غنحنا نديرو 6 اكس 3 ثم 6 زد، وهما غادي يكون عطاونا واحد المعادله تخالف هذه المعاملات. ملي كتلقى كتشوف معادله تخالف هذه المعاملات كتصحاب بانك غلطتي، راه ما كغلطيش. نتوما دائما ردوا بال بان الا كان شي معامل هنا راه ممكن نختزلوا به في المعادله الديكارتيه. حنا غنبداو دابا عادي من بعد نشوف الاختزال ديالنا. دونك تكتب على اي شكل. نجي هنا هاد اي هي اكس اذا غنكتبوه الى المستوى ا بي سي معرف كالتالي. دونك 6 اكس ناقص 3 جي 3 يكغيك زائد 6 زد. اذا حطينا المتجهه المنظميه زائد اي كونستانت كتساوي 0. دابا حنا هادشي كلشي واضح. المشكل فين عندنا في الدي. الوغ باش نلقى دي كونستانت غنعوض نقطه من المستوى في المعادله ديالو. اذا غنعوض غادي نعوض شي نقطه اما ا اما بي اما سي. انا حر لان هذا المستوى محدد بهاد النقاط. غنعوض بالنقطه اللي بغيت. اذا غنديرو بما ان النقطه ا تنتمي الى المستوى ا بي سي، اذا فالاحداثيه ديال ا ستحقق المعادله. دونك هاد اكس غيتعوض اكس ا، هذا ايكغيك دو ا، هذا زد دو كا. اذا سنكتب 6 اكس ا ناقص 3 ايكغيك ا زائد 6 زد ا بلس لا كونستونت دي كتساوي 3. دابا نحسبوها عادي. نعوض هذا بقيمته هذا بقيمته. اذا غنمشيو للمعطيات ديالنا عندنا هي شحال ناقص 3 0. اذا غنعوض اكس باش بي ناقص 3. اذا تولي 6 في ناقص 3 هي شحال هي؟ ناقص 18. هذا عوضنا بزيرو هذا بزيرو. اذا بلس 0 بلس دي ايكالا 0. دابا سنستنتج قيمه دي شحال كتساوي 18. اذا ف دي القيمه اللي مطلوبه عندنا كتساوي 18. دابا اش غنديرو؟ غادي نرجعوا للمعادله ديالنا وغادي نعوضوا دي بقيمتها. اذا فالمستوى ا بي سي وبالتالي فالمستوى محدد بالمعادله التاليه اللي هي 6 اكس ناقص 3 يكغيك زائد 6 زد زائد 18 كتساوي 0. هنا غادي نرجعوا الاحداثيات المتجهه المنظميه. واش كاين شي معامل؟ غنلاحظ بان هنا كاين معامل اللي هو 3. اذا هادشي كله اما سنعامل 3 ونحيدوه حيت الطرف الثاني فيه 0، او نقسمو كلشي على 3 اللي بغيتو. راه هي نفس الحاله تخرج. اذا اما بما انه معامل 3 هنا عندي 0 غنعمل 3 ونحيدوه في نفس الوقت، او غنقسم هادشي كله على 3. اذا فتصبح المستوى ا بي سي اش ولا شنو ولا؟ هنا غنقسمو على 3 هي 2 اكس، هنا نقسموها 3 هي ايكغيك، نقسموها 3 هي 2 زد، نقسموها 3 هي زائد 6 كتساوي 0. اذا هذه هي المعادله الديكارتيه للمستوى ا بي سي. غير هما ممكن يقول لكم ثم استنتج ان معادله ديكارت المستوى هي هذه. نتوما غتشوفوا بان هناك معاملات هنا صغار من هادو كتصابوا بانكم غلطوا هنا. اذا دائما نكمل الحساب ديالي وندير بالي بانني ممكن نختزل بها شنو بمعامل اذا كان في المعاملات ديال شنو ديال احداثيه المنتجه المنظميه. اذا نشوفوا السؤال الموالي. منتجه منظميه على المستوى ا بي سي فهي موجهه للمستقيم دي. هذه معطيات ديالنا بالتحليل ديالي بسيط ما فيه والو.
في فقط يعني بعض يعني حفاظه ديال المعطيات هكا. دابا نطرقوا من التحليل. بما ان هذه متجهه منظميه، اذا غنعتبر واحد النقطه من مستقيم، سنعتبر نقطه من مستقيم. اذا ها هو مستقيم، هذا ليس بضروري نرسموه، فقط بغيت نبين به فقط. دابا عندي مستقيم دي، ها هو مستقيم دي مرمن النقطة أوميغا، وعنده واحد المتجهة اللي هي متجهة موجهة اللي هي المتجهين. هذا فقط غير نقرب به فقط تحليل. دابا اش كندير؟ غناخذ واحد النقطة من المستقيم، ناخذ واحد النقطة اللي هي ام. هاد ام دائما اكس يكغيك زد مجهولة الإحداثيات. اش كتلاحظوا؟ بما ان خدينا النقطة ام من المستقيم، غنلاحظ بان هاد جوج متجهات راه مستقيميتان، ان هذه وهذه متجهتين مستقيميتان. اذا غنعتبروا هاد النقطة نشوفوا التحليل. اذا نكتبوا لهم لتكون النقطة ام تنتمي للمستقيم دي، يعني ماذا يعني؟ ان المتجهة اوميغا ام، عقلوا مزيان، سبقوا النقطة اللي مار منها. ممكن تكون أوميغا، ممكن تكون نقطة أخرى. حنا غنحترموا فقط أش نكتب في المعطيات. بما أنه مار من أوميغا غنختار أوميغا. اش غتساوي؟ غتساوي دي فوا إن هكا. أوميغا إم إيكالات تي إن. نتوقف. نرجعوا إذا، وبالتالي فالاستنتاج ديالنا إذا نحلوا واحد لنا. غناخد إكس ناقص إيكغيك ناقص زد ناقص. إلا نقصتو هاد الإطاب ديال الإحداثيات ديال أوميغا إم راه صحيح. إلا كتبنا مثلا إكس إيكال إيكغيك إيكال زد إيكال، راه هي يؤخذ بها كاعتبار صحيح. دونك اش غنديرو هنا؟ ناقص شنو؟ غنقصو منو أوميغا. فينا الأوميغا ديالنا هي واحد واحد واحد، لأن إحداثيات أوميغا إم هي الطرف ناقص أصل. إذا إكس ناقص واحد إيكغيك ناقص واحد زد ناقص واحد. هادو شكون هما؟ إحداثيات المتجهة أوميغا إم. إيكال تساوي، دابا هاد إن غادي يضرب في تي. إذا إن فينا هي غادي نضربهم في البارامتر تي. دونك 2 فوا تي، دونك هي 2 تي، 2 تي، ثم موان 1 دونك هي موان تي، ثم 2 في تي دونك هي 2 تي. واضحة؟ بحيث شنو؟ بحيث بأن هذا البارامتر راه عنصر ينتمي إلى المجموعة R. ما ننساوش هذا البارامتر. دابا شنو بقى لنا دابا؟ غننظمو فقط الترتيب فقط، غنحولو هاد الأرقام إلى الطرف الثاني. إذا وبالتالي استنتاج أن تمثيل البارامتر ديالنا إكس إيكال إيكغيك تساوي زد تساوي. اش غندير هنا؟ نحول النقطة اللي هي هذه نحولها للطرف الثاني. ما غتولي هنا ناقص تولي هنا موجب، ثم يولي موجب، ثم يولي موجب. او بالاحرى خذوهم كيما هما في المعطيات، نحطهم تما كيما هما. دونك بلوس هنا غنضيفو ليها 2 تي، احترموا لي سين قدامهم. هنا موان غنحط ناقص تي، ثم هنا بلوس، اذا بلوس 2 تي ساشون هادي يعني ان ريال، يعني ينتمي الى المجموعه دونك اللي مطلوب منا هو هذا، هو المطلوب ديالنا هو تمثيل بارامتري للمستقيم دي اللي مطلوب منا في التحليل. دونك هذا هو السؤال الثاني، فيه مسافة نقطة على المستوى، فيه استنتاج مستوى مماسي في الكأس، ثم تحديد تمثيل بارامتر المستقيم مار من أوميغا وعمود المستوى بي. إذا نشوفوا دابا السؤال الموالي هو استنتاج نقطة تماس بين في الكوى المستوى ABC. إذا نشوفوا جميع السؤال الموالي. السؤال الموالي هو بين أن مدلول إحداثية H نقطة تماس هي موازان 2 موازان. إذا عطاونا إحداثية اللي غنلقاو هنا، كاين هنا جوج طرق. كاينه الطريقة الأولى هي بما أن عطاونا إحداثيات ممكن شنو نحسبوا المسافة، شنو المسافة أوميغا H. نحسبوا المسافة أوميغا H
خاصو تساوي الشعاع. و نعوض إحداثية ديال اش في المستوى نلقى بأن تحقق المستوى، إذا فهي نقطة تماس. ولكن بما أن عطونا السؤال اللي قبل التمثيل البارامتري، دونك هاد الطريقة الثانية اللي قلت دابا ما غنستعملهاش. إذا غنستعملو الطريقة اللي هي حل النظمة. شكون اللي خلاتني نفكر في حل النظمة؟ هو تمثيل بارامتري ديال السؤال اللي قبل منه. إذا اش غنكتبو هنا؟ غنكتبو لهم لدينا اش، لدينا اش نقطة تماس، نقطة تماس هي مسقط عمودي أوميغا على المستوى أ بي سي. هذا هو التحليل ديالنا على المستوى أ بي سي. شكون هاد اش اللي هي نقطة تماس؟ راه هي مسقط عمودي ديال المركز على المستوى أ بي سي، وهي تقاطع شنو؟ وهي تقاطع المستقيم المار من أوميغا مع المستوى أ بي سي، وهي تقاطع، وهي نقطة تقاطع المستقيم دي والمستوى أ بي سي لنحل النظمة، لنحل النظمة التالية. اشنو النظمة اللي غنديرو؟ هي هاد العناصر اللي كاينة في السؤال. اشنو هما العناصر اللي كاينة في السؤال؟ تقاطع ديال اش؟ مستقيم ومستوى، إذا كان نظمة. تقاطع ديال اش؟ ديال المستقيم والمستوى، إذا الحل النظمة فالعناصر ديالها هي تمثيل بارامتر المستقيم ومعادلة ديكارتية للمستوى بي سي. إذا ناخدو هي حل النظمة، ناخدو تمثيل اللي لقينا قبيله، لقينا اكس كتساوي 1 زائد 2 تي، إكراكي كتساوي 1 ناقص تي، زاد كتساوي 1 زائد 2 تي. هذا شنو هو؟ هذا هو تمثيل بارامتر المستقيم. ردوا بال مزيان، ردوا بال مزيان للسؤال واش هي العناصر اللي غنستعمل فيه. ثم اش غنضيف هنا؟ غادي نضيفو معادلة ديكارتية المستوى أ بي سي اللي لقينا في السؤال الأول. دونك المستوى كان محدد ب 2 إكس موان إكغيك بلوس 2 زد بلوس لا كونستونت 6 كتساوي 0. هذا الشيء درنا قبيله كمعادلة ديكارتية المستوى أ بي سي. ثم غنكتبو لهم هنا نعوضو باش نحلو هاد النظمة خاصنا نردوها معامل واحد باش نبقى نقلبو على اكس و اي و زد. التسميح نقلبو على مجهول واحد. اذا غنعوض اكس و اي و زد بقيمها. اذا نكتبو لهم هنا لنعوض اكس و اي و زد بقيمها في المعادلة فنحصل على ما يلي. دونك غادي نعوض اكس بهنا بقيمتو، إيكغيك باش بقيمتو، زاد بالقيمة ديالو. إذا فتصبح هنا هاد المعامل ما تنساوش المعامل ديالنا 2 عامل، غتولي هنا واحد شنو؟ 1 زائد 2 تي. إيكغيك هي موان، نعمل بداك ناقص ونحل قوس. دابا دايما ناقص أقواس، نعوض إيكغيك بقيمتها هي 1 ناقص تي، ندوزو لزاد 2 عامل زاد شحال؟ هي 1 بلوس 2 تي. ودائما ما تنساوش لي كونستونت، زائد 6 كتساوي 0. دونك دابا عوضنا كل واحد قيمتو. دابا شنو نعملو؟ دابا غادي نشرو ننشر. فتصبح شحال هنا؟ 2 هنا زائد 4 تي، هنا موان مع موان هي بلوس تي، هنا كذلك هي 2 زائد 4 تي زائد 6 كتساوي 0. إذا غادي نحسبو هاد المجهول اللي هو تي. دابا أصبحت المعادلة بمجهولين واحد. إذا نحسبوهم 4 هنا زائد 1 زائد 4 هي 9. إذا الاستنتاج، إذا 4 تي، نشوفو لي كونستونت 2 ناقص 1 زائد 2 زائد 6 هي زائد 9.
زائد 9 اسمح هنا هي 9 تي زائد 9 كتساوي 0. إذا تساوي 9 تي زائد 9 كتساوي 0، يعني أن 9 تي كتساوي ناقص 9. إذا تي كتساوي شحال؟ غتساوي ناقص 9 على 9 اللي هي شحال؟ اللي هي شنو؟ ناقص 1. دابا لقينا قيمة البارامتر اللي هو تي، غادي نرجعو لتمثيل بارامتري اللي عندي هنا وغادي نعوض فيه هذا البارامتر. غادي نرجعو تمثيل بارامتري وغنعوضو تي بالقيمة ديالها. إذا الاستنتاج، إذا نرجع للسطر دابا ناخدو التمثيل البارامتري ديالي إكس إيكال إيكغيك إيكال زد تساوي. دونك كنعوضو هنا التمثيلات اللي هي 1 زائد 2 فوا شحال؟ فوا موان زد، ثم عندي 1 ناقص 1، ثم عندي 1 زائد 2 في ناقص 1. عوضنا فقط بارامتر اللي لقينا تي بقيمته، أي أن إكس يقال إكس يساوي شحال تساوي دابا هنا؟ 1 ناقص 2 هي ناقص 1، ناقص على ناقص زائد، إذا 1 زائد 1 هي 2، إذا إيكغيك كتساوي 2. 1 ناقص 2 دونك هي زد غتساوي ناقص 1. إذا هادشي اللي مطلوب لنا، حيت قال لكم نتوما استنتج أن هاد موان زان دو موان زان هي نقطة التماس، هي اللي لقينا موان زان دو موان زان. إذا الاستنتاج، إذا اش الإحداثية ديالها هي موان زان دو موان زان نقطة التماس، أو التماس بين مستوى بي والمستقيم والفلكة الفلكيس. إذا هذا نموذج من الامتحان الوطني، يعني درس كنلاحظ أن ما كاينش شي سؤال اللي متعلق بشي حاجة اللي غريبة، فقط يعني تمرين منظم بالأسئلة ديالو وبالترتيب ديال الأسئلة. احترموا فقط الطريقة اللي باش كيوضعوا الامتحان الوطني، حيت يعني الطريقه اللي كنشوف مزيان نحلل مزيان الطريقه باش دار الامتحان، غنلقى هناك رؤوس الاقلام، يعني نقلب على مفاتيح الاجوبه